سلام البنات، اليوم راني مقابله البحر. حبيت نحكي واحد الموضوع. كرهنا من الطياب ورمضان، راكم على بالكم رمضان كامل حنا نطيبو، زدنا درنا الكاطو تاع العيد، ندوروها شوية حكايات. اليوم راح نحكي على واحد العباد، واحد الفئة هكذا من النساء تلقيها حساده، يعني بغيضه. كامل في حياتنا عندنا وحده لازم تابعه كيما نقولوا، يا تلقايها تعس فيك الفيسبوك، يا تلقايها تعس فيك الانستغرام، يا تلقايها تعس فيك القنوات. ومن قوة يعني الغيرة والتحرحيره كنتاعها تلقاها النار شاعله فيها، تتمنى لك الموت، تتمنى لك خراب الديار، تتمنى لك مثلا مرض هكا ما تنوضيش منها. العباد هادو يعني كيفاش تواجهيهم هكذا؟ العباد هادو évitez هم، يعني الا قد ما تقدري، ni مكالمات ni فيسبوك ni حتى بلاصة ما تدخليش لدارك، لانها بغيضه وحساده. قادرة مثلا تدخل لدارك تشوف عندك حل فنجان مليح تحسدك عليه، normal يتكسر من عينها، بسم الله الرحمن الرحيم، يا لطيف شرهم ليه. وهذا يعني كمية الحقد هكذا والغل منين يجي؟ pour rien. مثلا لو كان تراعي هكذا الخلفية، يعني واش صرا مثلا ولا حل مشكل، لا تلقي حتى مشكل غير هكذا من عند ربي تكرهك من الغيرة وخلاص. هذا هو النوع تاع العباد كما تلقى لك يعني حتى سبيل هكذا تقيسك فيه، واش تلقى الدين يعني عندهم خطه contre، تبدا تخرط عليك الكذب الخرطي، انا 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 انا، وهي تلقاها عايشه في الشر، في الميزيريه، في المشاكل، في القنطه، في الجهل، هاكم على بالكم. والمشكلة وين كي تودي تبدا تخرط عليك هكذا، تبدا تفوخ وتزوخ بالشي اللي ما كانش منه. المشكلة كي تودي عارفه الحقيقة، يعني بس bizarre كي شغل انت عارفه بهذاك الخرطي والحكايات باللي يكون خرطي في خرطي، وهي مواصلة في الكذب هذاك تاعها، كي شغل زعما توهم في روحها، تعيش في الوهم باش en cas يعني 1% تلحقك، 1% تلحقك. ومن بعد كي تكمل من هادو تزيد تشوف لك حتى طريقه واحدة اخرى، يعني كي تغلقي عليها الباب، قال مثلا هذا العبد ما تحكي معاه، ما تقيمه، ما تفخرو، ما سامع بيه، même يعني كي يدنا ليك ولا يلحق لك تحطو في الثقيل. وش يدير؟ يجيب خطة جديدة، يحكم مثلا الناس اللي يحبوك يقادروك وعلاقتك معاهم مليحة، يبدا يشحن فيهم. اي مثلا تروح هكذا وحدة، تروح لكاش مرا تقولها فلانة قالت فيك، فلانة فعلت فيك، فلانة ما صالحاش هكذا، ما تدخليهاش لدارك، ما ديريهاش طا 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 طا، يعني كي شغل باش تفسد يعني العلاقة بينك وبين الناس هكذا، يعني من الحقد والغيرة تحرحير كيما نقولوا. تلقاها الحمى تطلع لها مثلا كي تشوف الشي نتاعك، تشوف فهامتك، تشوف قرايتك، تشوف حطتك، تشوف يعني مثلا كيفاش عايشة، ما عندكش المشاكل، بصحتك لاباس عليك. وزيد هذا النوع من الناس يعني لو كان ديري فيها الخير تسيدي ربي كامل ترجحه لك شر، تلقي قلبها يهودي مدنس، تلقيه ما يصفاش، كأنك تلوحي في الفراغ ولا تلوحي في البحر ولا مالا باش تزيدي تقتليها بالحمصه، يعني تشعلي فيها النار مليح مليح، انجحي في حياتك برك، هذا ما ديري لها. وكتكلاطي هي من الحسد، هذاك الحسد يخرج لوجهها يولي اكحل، وتعود مثلا ماشي لاهية بحياتها ولا هي بروحها، تعود لاهية غير بيك. كيما نقولوا هذاك الحسد يرجع عليها، وجهها يولي ما يتشافش، كل قردة تولي حاجة خلقت ربي. يعني هادو يعني الناس يعني حتى كنت تكون صلة الرحم نتاعك، قالك يعني في الدين خبي عليها كلش، ماذا بيك ما تشوف والو، ما تدخل لدارك، ما تتعاملي معاها، تاع couper معاها كلش، bloque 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 في كلش، ويا ربي كان سلكتي منها. وهكاك ما تهداش، تنبش على اخبارك منو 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 منو، زعما تلعبك شغل ماشي مقيماتك، وهي راح تموت باش تقولي لها غير كلمة واحدة باك ولا تقيميها. تلقايها هكذا ديما تصدق، تلقى فرصة هكذا باش تحكي معاك ولا تعرف اخبارك، تجيب من عندك حاجة ولا. mais كيما قلت لكم انا العباد هذو ما نعطيهاش 0.1 فرصة. باش نتعامل معاها، خاصة اذا كانت جاهلة. يعني واحدة كي تكون يعني مثقفة ولا شايفة وعايفة وشبعانة كيما نقولوا شوية، تلقاي فيها في قلبها يعني نوع من الرحمة. واحدة كي تكون جيعانة وجاهلة وما ترباتش، ما شافتش، ما حوستش، ما شبعتش، تلقايها مثلا ملهوفة، تشوف عندك كاس تحسدك عليه normal، ولا ضحكتي تحسدك normal. Mais اللي قلبو شبعان كيما نقولوا شبعانه بكلش، يعني متقرعه من الدنيا، ما تحسدكش هذيك، jamais تحسدك. يعني كيما نقولوا تتمنى انها يكون الشيء اللي عندك يكون عندها برك، وهذه ما فيها والو. يقولك تمنى وما تحسدش، يعني ما عرف كيفاش يقولوها يا ربي، عنده ما تحسدش. Mais هذا النوع اللي نحكي لكم انايا ماذا بها، يعني كشغل ربي استغفر الله يا ربي ينحي لك حاجتك ويعطيها لها، وتشوف يعني طايحة بيك في الميزيريه وفي الشر وفي التمرميد، باش قلبها يبرد، باش تحس روحها زعما دارت انجاز. صح، يعني كيما نقولوا بعيدة عليك، بعيدة بعيدة عليك، فرق السماء والارض. وكل وحده دير لي commentaire، تخلي لي commentaire على التابعة هذه اللي عندها في حياتها، يعني وين تشوفيها ولا تسمعي بها قول لها من شر حاسد اذا حسد، يعني خمسي عليها ويا ربي. وزعما تلعبها كي شغل هي تحسد فيك وغيره منك ومحرحره منك، زعما تبانها كي شغل زعما انتي كي في مخيلتها مثلا هي تنبش فيك هكذا، دير لك حال geste ولا. وبعد كي تشوف اكيد اي انسان يدير ردة فعل، كي ديري انتيا ردة فعل تقولك حقا حقا غيره مني، او ما كيما نقولوا هذو العباد قول لها ما غيرش منك، مش ني سامع بك اطلاقا، يعني غير بعدي، غير عيشي حياتك كيما تحبي، بخماجها، بعفنها، بمشاكلها، عيشي حياتك بعيد عليا. قلت لكم على بالي كل وحده فينا عندها تابعه كيما هكذا حسوده بغيضه في حياتها، حكونا عليهم في les commentaires هكذا، يا تلقيها من فاميلتك ولا من صحاباتك، من فاميلة الراجل. احكونا، فرغوا قلوبكم في les commentaires. واللي ما عجبهاش الكلام بانت لي على ما اظن قستها، واللي قستها نقول لك يا اختي بطلي من تهري مع روحك، انتي في حياتك شوية، طلعي ال niveau شوية، ما تخليش روحك niveau bas، طلعي ال niveau شوية، قراي حاجة، قراي كتاب ثقفي فيه، قومي بدارك، قومي بحياتك. فهمتوني ولا لا؟ نتمنى يكون عجبكم الفيديو هكذا. نزيد في الفيديو الجاي ثاني راح نحكي لكم على هذوك النساء اللي فواخات وزواخات بالهف وبالنش والكذب. والله يا كي مثلا تكذب عليك هكذا حاجة ومن بعدك تكتشفي ديك الكذبة وما تواجهيهاش، كي شغل يعني تغيظك. المرة الجاية نحكوا على هذا الموضوع. هيا بسلامه حباباتي، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وش نقول لكم، الهواء تاع البحر هايل هايل هايل، يعني ينحي لك الطاقة السلبية، روعه القعدة اليوم. نتمنى اللي ساكنين في البحر يروحوا يضربوا دوره للبحر، خير من يعني يشوفوا العباد اللي كنت نحكي لكم عليهم.